أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزل الملائكة تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.